السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل الملفوف المحشي مع دبس الرمان الحامض ومرق البندورة بشرح مفصل لكل الخطوات اللازمة من سلق الملفوف للفه لطبخه، مع طريقة لتخفيف ريحة الملفوف عند السلق. نبدأ بملفوفة وزنها 3 كيلوغرام. بدنا نزيل العنق من الأعلى، وما ضروري نقص كتير لجوا، بتفك لحالها بعدين على السلق. فينا نستعمل ملفوفتين صغار بدل ملفوفة كبيرة. بحب كتير اعمل ملفوف المحشي، بس ما بحب ابدا ريحته هو عم ينسلق، فقررت مرة انه ليش ما بزيد اشياء على المي هو عم ينسلق، وزدت خل وكمون على المي. فعلا من وقتها دايما بتبع هيدي الطريقة، كتير خففت من الريحة تاعت الملفوف. حتى فينا نحط نعناع يابس، يعني الواحد بيبدع، اللي بيريحه بيعمله. منحط الملفوفة بمي مغلية ومنهدي النار. نقلب الملفوفة على الجهة التانية، فهيك بتصير طرية من فوق وبيسهل علينا انه نشيل وراء، بس بنتركها كذا دقيقة على الجهة التانية. فالفكرة انه نحن بنتحكم باللي بيريحنا، ما نمشي على قاعدة معينة. منلاقي الورقة بلشت تطرى منشيلها، حسينا اسا بدها منضيف مي بنقلب الملفوفة. يعني نحن بنقدر نتحكم بأي شي عنا اياهم. ما تمشوا على وقت معين بانه يستووا عنا كل الوراق ونشيلهم، لانه حسب انواع الملفوف ما في وقت معين. في ناس بتطفي النار بس بدها تحط الملفوفة، انا ما بطفي النار، بهديها وبتركها على نار هادية، والملفوفة لحالها بتبلش الوراق تنسلق تقريبا على نار هادية. بتاخد معي وقت من 20 ل 30 دقيقة حسب الملفوفة وحسب حجمها كمان. فنحن بيهمنا، ما بيهم الوقت، بيهمنا نوصل لورقة طرية مش مهترية ومش قاسية، هيدا المهم عنا. وابدا ما تترددوا، اذا اي ورقة كانت قاسية معكم ترجعوا ترجعوها على المي، بدها دقيقة واحدة وبتصير طرية. بعد ما جهزوا عنا الوراق، بدنا نقطع العروق القاسية من الوراق، هول ما حيقدروا ينلفوا معنا، وبتصير جاهزة للحشي. حلو بورقة الملفوف منه صعب الشغل فيها، هي لحالها بتقلنا انه هون صعب ينلف، هون هين ينلف. محل ما منحس انه بتنطوى بسهولة، هون بتكون منيحة القطعة. محل ما منحس انه صعب تنلف، منشيله ومنخبيه لأشياء تانية. بس نشيل العروق من الورقة، منقطعها بحجم صغير أو كبير حسب الرغبة، حسب الملفوف نحنا قديش بدنا يكون حجمه. لتحضير الحشوة بيلزمنا 4 أكواب رز مصري منقوع لنص ساعة بمي سخنة. بعد ما ينقع بنغسله منيح ومنصفيه، ما يكون سخن، بس نحط اللحمة عليه. نص كيلوغرام لحمة مفرومة، ملعقة صغيرة نعناع يابس، 2 ملعقة صغيرة سبع بهارات، ملعقة صغيرة كمون، ملعقتين صغار ملح أو حسب الرغبة، و3 فصوص توم مهروسين، فيكن تستغنوا عنه إذا أنتم ما بتحبوا طعمة التوم، و5 ملاعق كبار زيت زيتون. وأكيد فيكن تعدلوا بكمية البهارات بحسب أنتم اللي بيناسبكن. نخلط الحشوة منيح وبتصير جاهزة لنبلش نلف الملفوف. إذا عنا نحنا كمية كبيرة بدها تاخد منا شغل أكتر من ساعة ساعتين 3 لنقول، خلينا نقسم الحشوة ونحط جزء كبير منها بالبراد، ومنشيل هيك جاطة صغيرة منلف فيها. كل ما بدنا نزيد منطلع، أزبط لصحتنا ما نخلي اللحم وقت طويل برا البراد. وهيك الحشوة صارت جاهزة. هلأ بدنا نبلش بلف الملفوف. منجهز قطع الملفوف اللي عنا ومنحط جوا هذا الحشوة تقريبا 3/4 ملعقة كبيرة أو ملعقة كبيرة، يعني حسب الرغبة بكل ورقة وحسب حجم الورقة كمان. بالملفوف فينا نسكر الطرف وفينا نخليه مفتوح حسب إذا كان قاسي أو طري، ما بيهمنا أي جهة، يعني الوجه أو القفا نفس الشي. المهم إنه نمشي نحنا مع الخطوط مش عكسهم. ومنكمل بنفس الطريقة على كل القطع بالحجم اللي احنا بنختاره. بالفيديو أنا عملت كل الأحجام كرمال ورجيكم إياهم آخر الشي. فالخطوات كلها بتتلخص بانه نحن نحط الملفوف بمي مغلية، منهدي النار، منشيل ورقة ورقة. كل الورق بنرجع منقطعهم ومنجهزهم لللف. منلف مع اتجاه الخطوط، ما بيهم اي جهة من الورقة. كل ورقة منحط لها بين نص بين معلقة كبيرة حسب رغبتنا.
الملفوف بيحمل حشوة، يعني ما نقلل حشوة فيه كرمال ما تطلع هيك الورقة فاضية. منحط نحنا حسب ما منلاقي مناسب انه يملي. وهيدي عينة صغيرة عن الوراق. هون عملنا كل الأحجام من الصغير للكبير. الصغير شكله حلو بيطلع آخر شي بس يخلص، فيكم تتنوعوا حسب رغبتكم. بدنا نحضر للمرق. بدنا ملعقتين كبار مليانين من معجون الطماطم، ونص كوب دبس الرمان الحامض. هيدي الحموضة معتدلة، يعني إذا بدنا إياه كمان يكون حامض أكتر منزيد عصير ليمون حامض أو دبس رمان زيادة. ومنكسرهم ب2 كوب مي مغلي لتذوب البندورة عنا، ومنحركهم منيح تا ما يضل أي تكتلات. الطريقة التانية المعتمدة للمرق انه بنحط المي على اي محاشي نحن بدنا اياه بالطنجرة، وعلى الوجه بيحطوا الدبس ومعجون البندورة اللي نحن بدنا اياه. بس عم بلاقي هالطريقة انه ما بيتوزع بشكل صح، فالأضبط نعمل شي مركز وفوقه نكسره بالمي. بأسفل الطنجرة منحط العروق اللي نحن شلناها من الورق. هيدا في حال نحن منا حاطين لحمة بأسفل الطنجرة، وبعدين بدنا نصف الملفوف فوقها. منبلش نحط الملفوف طبقة فوق التانية، ولنعطي نكهة طيبة للمرق ونكهة طيبة زيادة للملفوف منحط بين الطبقات زيت زيتون وملح، ثوم مقطع، نعناع يابس وكمون، وأي مكون كمان تاني نحن بنرغبه. ما في معيار معين، المهم هيك رشة على الوجه. بس أهم شي الملح نحن نحطه حسب رغبتنا، ما نمشي على معيار، لأنه كل حدا نسبة الملح اللي بياكله غير التاني. قطع الثوم هيك الكبار بيعطونا طعمة كتير طيبة، وبيصيروا كتير طرايا بس يخلص السلق بعدين، ولونهم كمان بيصير كتير حلو. منحطها بين كل طبقة، وآخر شي كمان على الوجه منحط نفس الشي. بين ما نخلص الكمية بدنا نحكي عن الرز، انه ليش نحن بدنا ننقعه اذا بدنا نحطه بالحشوة. فينا ما ننقعه طبعا، منا مجبورين انه نحن ننقعه، بس إله فوائد كتيرة. منا اول شي صحيا انه بيشيل مادة الزرنيخ فيه بس ينقع الرز، وتاني شغلة هي مثل الاحتياط تما الرز يطلع معنا مقرقط. كتير اوقات بناكل محاشي بيكون الرز جواتها مقرقط، اوقات الاشياء بتستوي قبل بوقت مثل الملفوف او الصلة او الكوسة بيستووا قبل الوقت اللي نحن حاطينه، وممكن الرز يكون عنا اسا ما استوى لأن نحن على نار هادية كتير بنكون حاطينه. فهيك كمان بنكون عم نخلي حبة الرز تتفتح قبل بوقت من الطبخ، وهيك كمان بتصير بتستوي وبنعطاها وقت زيادة كمان تتصير دايبة كمان بالحشوة، يعني كمان بيكون طعمها كتير طيب واخدة نكهة المرق بشكل كبير. وهيك بعد ما صفينا الملفوف بالطنجرة منحط آخر طبقة من زيت الزيتون والبهارات اللي عنا اياها. واهم شيء انه نحط حبات الملفوف يكونوا هيك مرصوصين فوق بعضهم، مش انه بطنجرة كبيرة وبتكون هيك كل حبة لحالها، لا يكونوا مرصوصين فوق بعضهم كرمال هيك كل حبة تطلع كامشة. منحط طقل بيتحمل الحرارة، منضغط شوي كرمال نكبس الملفوفات، منزيد المرق المركز اللي عملناه قبل، وبعدين بنكسره بالمي حتى ينغمر الملفوف عنا. بهيدي الطريقة المرق كله متجانس عنا ومتوزع بشكل منيح على كل الملفوفات. المي عادية، منا لا سخنة ولا باردة ولا شي، عادية بحرارة الغرفة. بعد ما نخلص هالخطوات منغطي على الملفوف، بنتركه حتى يغلي على نار قوية. بس مجرد ما يغلي مننوس النار وبنتركه. بده تقريبا من ساعة ونص لساعتين حسب الملفوف عنا وحسب وقت يستوي على الضويقة يعني. وطبعا فينا اذا قل المي فينا نزيد، اذا حسينا المي بلشت تنشف نحن عبالنا يكون في مرق اكتر منزيد، وحتى كرمال الرز يضله رطب من جوا ما ينشف. وهيدول الملفوفات صاروا جاهزين عنا. منظرهم بشهي، اخدين لون المرق بشكل كتير حلو وطعم كمان اطيب. وفي الطرق التانية اللي بيكون فيه لحم مع الملفوف بينحط بأسفل الطنجرة كمان، كل حدا بيحط حسب رغبته. كامشة عنا الملفوفة مستوية بشكل كامل، اخدة لون وقوامة كتير حلو، ما في ولا اي حبة رز طالعة برا لانه ضغطينهم بشكل منيح، والحشوة على القد جوا الملفوفة لا اكتر ولا اقل. وهيدي الاكلة بتكون عنا جاهزة، اكلة كتير طيبة، واجمالا اصلا المحاشي كلهم طيبين، يعني ما بحس في شي اسمه كمية كبيرة للمحاشي لانه كله بيطير ما في شي بيضل.
أنا حبيت كل شي محاشي ولبنة مدعبلة وراس الكفتة وكل هالقصص حبيتها من وراء أم محمود، مسلسل جميل وهنا. من وقتها عندي إدمان إني أكل محاشي بنفس الطريقة اللي هي بتاكلها، وأكل كل شي بنفس الطريقة. كانت كتير تشاهيني الأكل. بعتقد نفس الشي كان يصير فيكم كمان. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. إذا عجبكم ما تنسوا السبسكرايب وتضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل جديد.